بقول لك ايه، انا مش عايزه اسمع صوتك خالص. يلا. الو، ايوه يا حبيبي يا سبوبه يا ابني. ها، جهزوا نفسكم بسرعه بسرعه، يلا بسرعه عشان مفيش وقت. انا سايبها نايمه دلوقتي تصحى وتعرف وتيجي تكسر نافوخي. يلا يا ابني، انا خايف يا ابني منها. يلا. حاضر يا بابا، اجهز بسرعة يلا وتعالى، احنا بنجهز اهو. ماشي يا حبيبي، انا جايه على طول. يا رب ما تحسي بيا يا رب. انا ماشي اهو. يا رب ما تحسي بيا يا تيتا ستوته. يا رب تيتا ستوته ما تحسي بيا لحسن تكسر عظمي، دي بتضربني كل شويه. يا اصحابي بسرعه بسرعه قبل تيتا ستوته ما تحسي بيا. شايفين اللايك يا عيال؟ ايوه، الايد اللي تحت الفيديو، السباحه طالع اللي فوق تحت الفيديو اهي يا عيال. اضغطوا عليها بسرعه، حطوا لي اللايك يا سكر انت وهو. يلا بينا نروح للواد شامبو ابني والواد شمبا ونخرجوا. يلا بسرعه قبل ما تحسي بينا. ده اللي بتمسك العصايه وبتضربني عيال. انا ماشي، يلا بينا. لا لا لا، رب ما تحسي بيا يا ستوته. هو مفكر ان انا مش هنحس بيه ولا ايه؟ ده عبيط قوي. ده انا عارفه ان هم سمعتوا رايح المصيف هو والواد سيمبا والبت ام شامبوبه بنتي حبيبتي عايزه تروح المصيف وما تاخدنيش معاها. يا لهوي يا ام شامبوبه، ده انا هنروح نكسر عضمكم. ده انتوا هتروحوا تلاقوني كده زي السمكه البلطيه بتلعب في الميه. ايوه، ده انتوا هتشوفوا ايام جميله. ده انا هنوريكم، ده انا هنوصل المصيف قبلكم. ده انا زي الصاروخ بو، محدش عادي ولا حد سايق. حطيتوا لايك يا حلوين لتيتا ستوته؟ شاطرين. يلا بينا بقى نروح نشوف هيحصل ايه النهارده. لا لا لا. ايوه يا بابا، انت جهزت اهو ولبست الشورت، يلا بينا يا بابا. يلا يا حبيبي بسرعه بسرعه. مالك يا بابا عمال تلف وتبص كده وتبص كده ليه؟ وعمال تجري حوالين نفسك كده ليه يا بابا؟ في ايه؟ خايف يا ابني، خايف من ستوته عشان انا سايبها في البيت ممكن تاكلني. انا زعلانه منك يا عم. يا بقى كده يا جدو، تسيب ماما برضه وما تجيبهاش معانا المصيف. انت ما انتش عارف هي ممكن تعمل فينا ايه. ده ممكن تكسرنا كلنا كده برضه يا جدو. ايه يا جدو بس يا جدو، والله العظيم ده انت مية مية. عارف يا جدو كنت هتبقى اشطر امتى بقى؟ ايه يا واد يا سنبوبة، كنت هبقى اشطر امتى لو كنت ما جاتش انت كمان يا جدو. يا سلام، كنت خليتك بقى مع تيتا ستوته في البيت، وكنت رحت انا بقى المصيف كده نلعب بمزاجي كده في الميه وبلبط. ولا تيتا كتو ولا كتو تيتا. انا مش عايز وجع دماغ، انا عايز انزل كده وبلبط بلبط بلبط. انا عارف بقى تقعدوا تعملوا لي مشاكل في البحر. بس يا ولا ما تقولش كده على جدو. بس يا ابني ما تقولش كده، جدو ده حبيبنا ولازم يجي يصيف معانا. انت عايز تصيف لوحدك ولا ايه؟ ايه يا بابا؟ امال يا بابا فين ادوات البحر؟ ما جبتهاش ولا ايه؟ يا ابني هو انا خايف يا ابني من ستوته، عشان كده قلت اروح البحر وبعدين اشتري كل الادوات اللي انا عايزها هناك. يلا يا ابني بقى، يلا احسن. بص والله العظيم هنجري ورا التوك توك ونجري ورا عربيه الرش ونبقى زي العبيط كده. بص يلا بسرعه، انا خايف من ستوته اللي هتيجي ورانا. يلا بسرعه. حاضر يا بابا، يلا بينا. تصدق انا كمان خفت اللي تيجي تضربنا دي بعصايتها دي. يلا يلا بينا. يلا يا جدو، بس انا زعلانه منك والله، لو جت هتضربنا كلنا. ما هي ما تعرفش بقى يا ام شنبوبه. يلا بينا. يلا يا ماتي حضري بسرعه الاكل. يا ماتي انا جعانه، يا ماتي جعان. حاضر يا حبيبي، انا بسخن اهو المحشي وهحط لك طبق محشي انما ايه مية مية تاكله كده يا حبيبي على البحر او تتدفى. يلا يا حبيبي، اوعى تعمل بيبي في البحر يا واد يا سنبوبه. لا انا رايح ولا انا جاي، انا قاعد جنبك هنا لحد ما تخلصي الاكل. يا بابا يلا يا بابا انزل معايا البحر، يلا يا بابا. بس يا ده سبوبه مين؟ فين؟ مين بيكلمني؟ ايه يا بابا بس مالك؟ في ايه؟ انا يا ابني قلقانه الا ستوته لما نروح تضربني عشان انا ما قلتهاش ان انا رايحه اصيف وسبتها. بقولك ايه يا جدو، ما تطلع تيتا ستوته من دماغك وتعالى معايا يا كاتو جاب لي ادوات للبحر. انا عايز حوامه. بقى كده يا حلوين. بتجروا مني وتروحوا البحر. ده انا جيت البحر وراكوا. ركبت الصاروخ وجيت على طول. ده انا تيتا ستوته محدش يقدر عليا، ده انا قويه ومفتريه. دلوقتي بقى تطلع كده تشوفوني بقى وانا عماله بقى اعمل كده مسابقات نط وبحر في الميه بقى كده. دلوقتي تشوفوني وتعرفوا هعمل فيكوا ايه. كلكوا لازم تتعاقبوا عشان رحتوا المصيف من غير ما تاخدوني. هتشوفوا هعمل ايه فيكوا. يلا يا بابا ننزل نبلبط في الميه شويه، يلا.
ماشي يا ابني ماشي، انا خايف ستوته تطلع لي من وسط الميه. يا بابا هي يعني سمكة هتطلع لك منين يا بابا؟ ما انت سبتها في البيت. يلا يا بابا نبلبط شوية. روح يا جدو روح، ما تخافش، ما حدش هيقول لها ان احنا رحنا البحر، احنا هنقضي يومين كده ونرجع على طول. يلا يا جدو. يلا يا بابا على المية الجميلة. استنى يا كاتو، ما تنزلش البحر لما تجيب لي الاول عوامه زي ما قلت لي. حاضر يا ابني حاضر. استنى يا سمبا، روح يا سمبا، انت يا ابني يا حبيبي اللي تحكم الخبر، روح انزل كده شويه البحر عبل ما اجيب لي الواد سمبوبه ابنك حفيدي وحبيبي كاتو حبيب كاتو، واجيب له عوامه وبعدين ناخده معايا وننزل البحر. ماشي يا رب ما اشوفكيش يا ستوت احسن تاكليني يا رب. عن اذنك يا سمبا يا ابني. انت حر بقى يا بابا، انا هنزل ابلبط شوية، انا بصراحة عاجبني المية جدا وعايزة انزل. يلا عوامات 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 للبحر، يلا مين عايز عوامة؟ عوامة البحر الجميلة، عوامة سبايدر مان، يلا. ايوه يا كاتو، انا عايز العوامة دي، عايز عوامة سبايدر مان دي يا كاتو، انا عايز العوامة دي يا كاتو. حاضر يا حبيبي حاضر. بكام دي يا عم بكام العوامة دي؟ العوامة ديت ب50 جنيه يا فندم. هتحب تشتريها لابنك الصغنن ولا ايه؟ ايوه يا حبيبي بس يا عبيط، ده مش ابني ده حفيدي وانا مالي يا عم. يلا خد العوامة اللي انت عايزها وهات الفلوس. حاضر يا حبيبي، استنى كده لما نتضير نجيب لك الفلوس من كابي، استنى كده. بقول لك ايه، انا مش عايزه اسمع صوتك خالص. يلا. ايه ده الست الغريبه اللي معاها بندقيه دي يا امي؟ ايه ده انت ايه اللي جابك هنا على البحر؟ بقول لك ايه، انا ستوته، ايوه انا ستوته قويه ومحدش يقدر عليا. يلا امشي من هنا بدل ما اكسرك. يلا. حاضر يا اما دي قويه قوي. ايه ده يلا يا حبيبي هات الفلوس عشان تاخد العوام. اتفضل يا عم. ايه ده يا امي ستوته؟ انا خايفه. اللي جابت يا ستوته هنا؟ ايه اللي جابني هنا بقى كده جدو؟ نزلت البحر وجاي تصيف من غير ما تقولي، وانت كمان يا دي سمبوبه، ده انا هضربكم بالبندقيه دلوقتي. ايه ده يا تيتا يا حبيبتي يا تيتا، هتضربي سمبوبه حبيبك يا تيتا؟ امال ايه يعني يا دي سمبوبه رايح تصيف وسايب تيتا؟ ده انا هنوريك انت ومامتك وباباك وجدو ده بقى حبيب جدو عكس. ما تاخدونيش البحر ليه؟ مفكريني مش عندي مايو ولا ايه؟ طب استنوا كده اهو. ايه المايو بتاعي؟ ايه رايكم فيا اهو؟ شفتوا بقى عندي مايو جميله ازاي؟ بعرف انزل البحر واعوم وكمان بعمل خمسات وسدات في الميه. امال ايه؟ ده انا مفيش شاي وعويمه كبيره. ده انا صغيره، ده انا عندي 95 سنه بس. ياض انت وهو، ده انا هنكسركم. خد ياض انت وهو هنا. يا امي انا خايف من ستوته، انا كمان خايفه. جدو اجري يا جدو اجري يا سمبوبه. وطبعا ده كان جزائهم علشان ما خدونيش معاهم. يلا بقى يا حلوين ما تنسوش تحطوا لنا لايك. باي باي يا حلوين، يلا مع السلامه. لا بحبكم قد الدنيا كلها. باي.